اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي. عملناها للشيوخة واحد ما راح مفاشي، واحد طاح في الميزان جرو مهول ما رقدشي. la maquilleuse ما تعمها فتش اللونداجي سقسي، هذاك وليد الدي جي. اسمع هذا ما نشوفو. صح شيخ غير تبسم علينا ما تزعفشي، نيتنا غير نضحكو هادي caméra cachée. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تصراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي، بالضحك يطيح مغاشي. صح شيخ كالعادة top، يعطيك الصحة. مع احبابنا معليش. يعطيك الصحة يا شيخ، وجد روحك باش تعاود خاطر زعما ما تسجلش. ما كاش منها. واش كاين؟ la partie تالية سمحونا، سمح لنا شيخ، la partie تالية راحت لنا. اوه والله problème في ال disque dur. كيفاش؟ نعاود نعاودوا المخيلص هذا. مخيلص. قل لي يا بدر المنير يا فتنة للبشر، يا خويا اسمح لنا خويا، انتم راكم وحدكم فوق الارض. اسمح لنا والله صراونا des problèmes techniques، عاودنا plusieurs fois. واحد شيخ كبير. اش كاين انت؟ ما تحشموش خو. كيفاش ما نحشموش هذا؟ وزن كلامك شبيه، كيف ما نحشموش هذا؟ ما تقولوا واحد عجوز. اسمح لنا اسمح لنا خويا، عزيز عندكم مشكل. اسمح لنا حبيبي بزاف، صراونا des problèmes c'est pour ça درنا. شو problème؟ اسمح لنا بزاف، ماشي تاعي خو. الحالة من الأول راهي بدات سخونة. ما قدرتش يصليها. واش كاين واش كاين واش كاين واش كاين؟ c'est quoi ال problème؟ لا لا الجار برك الجار كربيع هذا. لا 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 ماشي هذا كربيع هذا. يا خويا صلي صلي. كيف تصلي ربي؟ صلي عليه الصلاة والسلام. خويا العزيز هذا راه فن راقي خويا، ماناش في ملهى ولا رانا. واش فن هذا يا خويا؟ يا خلينا حكايتك هذه. خاطرك حبيبي ريح تخلوها معانا. دير عليا ساعة. هذا حاسب هذا قربيع انا عندي. تكسر الراس. كي كانوا يقربوا عليكم تاع الصح ما هضرتوش، كي جات الحلاوات هذه صارت تقربع. كاين عجاز كاين شيوخه خويا. ساعفني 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 ريح تخلوها معانا. ساعفني حبيبي ونجيب لك كرسي. ولي كرسي على التير. والله غير راح يعجبك الحال، والله لا عجبتك الحال هذه. خلاص روح روح. تعيش خويا العزيز، والله راك عندنا خويا، الله يرضي عليك. الله يرضي عليك والله العظيم. نعاودوا. واش تعاود؟ يخرج عليا وانا نعاود قدامه هنا. نعاود حنا رانا نسجلوا، راه يقعد لك يا خو عنده مشكلة. كيف انا قادرتك؟ كي قادرتك خذ normalement ما نريحش خو. كي قادرتك خو؟ دواك وجيت. بصح ماشي دواء، ماشي ما شربتش دواء خو، خاطينا خو الدواء. نكملوا غير هادي sinon au moins نصوفيو هاد la capsule. واش نكملوا؟ نكملوا برك هاد la partie. هذا واش يدير هنا كي نكملوا؟ واش راح يدير هنا؟ في وجه. بصح واش يدير هنا؟ ما عنده ما يدير. راح لك. الله يرحمك. اي والله. نروح normalement انتو تدوا الحس تاعكم وتروح. شكون اللي دار tapage؟ شكون اللي دار tapage؟ والله العظيم يا ما تسجلش يا خويا. رزعونا يا سيد احمد، سمعنا complet وما تيريو علينا بالبطاطا يا خو. كيفاش؟ ما تيريو علينا بالبطاطا، صدعونا يا خو، والله غير صدعونا. ما تسجلوش خلاص، ورا المشكل. ما خلاونا نسجلوا. بصح ال problème وراه ما كاش السجال، ورا ال problème. ما تسجلوش وخلاص، واش كاين؟ نسجلوها شيخ انا. لازم واحد واقف لهنا يعيط، واحد لا لا عجوز الفوق. واش لو كان ما نتورنيش دوك تعيش في وجهي، في وجهي شيخ، في وجهي دقيقة في وجهي شيخ، في وجهي. الله يحفظك، راح تشوف، الله يحفظك. c'est bon. الشيخ حضر مفاجأة للجار ودار له أغنية على حسابه. يا خوتي شوفوا مجرى ما بين الرجل ومرأة، علاش دي المعيشة المرة عليها ما نصبرش، هكذاك نويت العشرة، رفد صباطك ومشي بقات حتى عشرة، رفد صباطك ومشي. هذا اللي ركب لي الدمار راه راني النار، ما كانت من اصل الخيار، ما تفهم ما تعرف شي، راجلها جاب عجاتهم خيار، دارت له فلفل طرشي، رفد صباطك ومشي بقات عدا. يا خويا دا تقربع يا خويا يا صادق يا الطرش والله العظيم. ال message لحق يا شيخ والجار راهو راح. راح c'est bon. هنينا له. يتيريو علينا بالبطاطا، يتيريو علينا بالبطاطا. ما يحبوش ولاد فاميليا، ما يحبوش. ما يحبوش ولاد فاميليا هذوما. خليه يروح c'est bon. هيا جماعة هيا جماعة هيا جماعة. شبيه ضي الهلال حين يدور مع الفلا، لا شدة قد تصير يا مليح عن الشفر، دعا منك وخجل وبهاك يوسف عطاك، قل لي يا الغزال أدمين توما الأسمر. في الجنان هنايا جنينة مارينكو، والله العظيم جنينة مارينكو يا جنينة مارينكو. شمنا شدايا شيخ الله يرحمك. والله العظيم يرحم الشيخ، الله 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 يرحم الشيخ خو. هاوليك هاوليك عميم ربي يرحمه، هاو كاردينال هاو الهاشمي ربي يرحمه. يا خو ماناش في ليلة، ماناش في ليلة. لا لا انت تعرف انت شكون انت باش تعرف الفن؟ نعرف الفن، كان بين دواق وتعرف شو ما قناش وكيتو خو. هاو تخلع كاع مسكين خو. كان يسمع عمر الزين وديزاين راح على راحك راحك. شنو؟ بعد علينا المهبل. انا كيما قال بومباردي قالوا مهبل. هذا عنده نوطه هذا يا خويا، هذا عنده نوطه خويا، هذا يسمع عمر ينوض يزغرد خو. انت شو الشيخ بالنسبة ليه هذا الجار مهبول بك وقته. والله العظيم كيف انا ندير لك؟ ريح سيدي احمد ريح يا خو. لا لا تكربع تكربع. انا في الحشاش هنايا. خلي النوطه خو. فينا شيخ نجيب لك. لا شاو نوطه هذا يا خو. علاه خو تجالو نروحوا يا خو. واش دخلني فيكم يا خو؟ علاه تيريو علينا بالبطاطا؟ حشموا شوية يا خويا، هذا شعبي والله العظيم. تحبوش الشعبي ما تحبوش حاجة. نحونا الحس تاعكم. روح شكي ها روح شكي. bien sûr نعرف القانون خويا. حاجة منك انت، انا على بالي بلي راه باغي حاجة، راه باغي يدير لك caméra cachée. الله الله عليك يا شيخ، انت اللي متعتنا بحضورك وبصوتك. صحة شيخ. يعطيك الخير خو، والله ربي يعطيك الخير. قلقك شيخ قلقك. الله جنينة يا ماشي ما لا ما قلقنيش بزاف، ماشي قلقني بزاف، mais شغل c'est pas normal كيفاش بنادم يسجل هنا تلفزيون وراجل جا داخل بالمقنين هنايا يدور والجيران وكذا، شغل c'est pas normal. صحة فطوركم وان شاء الله بلادنا هذه الجزائر تقعد ورده ان شاء الله، وان شاء الله المحبة بين الشعب الجزائري هكذا، وان شاء الله كاع تصوموا رمضان بالصحة والهنا. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تسراشي، يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي. عملناها للشيوخة واحد ما راح مفاشي، واحد طاح في الميزان دارو مهول ما رقدشي. la maquilleuse ما تعمها شلوندا جي سقسي هذاك وليد الدي جي. اسمع هذا ما نشوفو صح شيخ غير تبسم علينا ما تزعفشي، نيتنا غير نضحكو هادي caméra cachée. اللي قال caméra cachée الشعبي ما تسراشي. يجي يسهر معانا بالضحك يطيح مغاشي، بالضحك يطيح مغاشي. صح شيخ.